هناك مثل هذه الطائرة يمكنه العودة دون خطأ عندما يصاب بصاروخ في الهواء، ولا يزال بإمكانه الاستمرار في الطيران عند تفجير محرك. علاوة على ذلك، في حالات الطوارئ يمكن لهذه الطائرة أيضاً أن تطير بالديزل العادي للمركبة، وهي طائرة هجومية من طراز سو شرطة 25، وهي عبارة عن طائرة هجومية عالية الدعم الجوي قريبة المدى دون سرعة الصوت طورها مكتب التصميم السوفيتي في أواخر الستينيات. أول رحلة لها في فبراير 1975 وتركيبها في الجيش في عام 1984، وهي مطابقة للطائرة الهجومية الأمريكية إيه-10 سو شرطة 25 طائرة هجومية بالإضافة إلى استخدامها في المعدات الروسية، ولكن أيضاً تصديرها إلى أوكرانيا وكازاخستان والعراق وإيران وكوريا الشمالية وبلدان أخرى. تتميز الطائرات الهجومية سو شرطة 25 بهيكل بسيط وسهل التشغيل والصيانة ومناسب للقتال القريب على ارتفاعات منخفضة ضد جيش العدو في البيئة القاسية لساحة المعركة في الخطوط الأمامية. والقدرة المضادة للدبابات وأداء حماية جسم الطائرة قوية للغاية. طول جسم الطائرة سو شرطة 25 يبلغ 15.53 متراً، وارتفاعه 4.8 متراً، وطول جناحيها 14.36 متراً، وهي أصغر مقارنة بأمريكي إيه-10. وتقع حبرة محرك سو شرطة 25 على جانبي الجزء الخلفي من جسم الطائرة من حيث القوة باستخدام محركين توربينيين نحتين، ويصل أقصى دفع لهذا المحرك إلى 44.18 كيلو نيوتن، وأقصى سرعة طيران 975 كيلو متراً في الساعة بسبب قوة دفع المحرك الكبيرة. ونسبة ثقل موازنة الطائرات الهجومية سو شرطة 25 أعلى من 1.0. وقد تم تجهيز سو شرطة 25 بلوحة فولاذية مضادة للرصاص بسماكة 5 ملم بين المحركين لحماية سلامة المحرك بشكل فعال، ولكن هذا المحرك له أيضاً نفس عيوب محركات سو أخرى، أي أن استهلاك الوقود كبير، ومتوسط عمر الخدمة أقصر من عمر المحرك الأمريكي. بين قمرة القيادة والصار الأمامي للجناح. بين الصار الخلفي للجناح والحافة الأمامية للذيل العمودي يوجد خزان وقود جسم الطائرة، ويحتوي القسم الأوسط من الجناح أيضاً على خزان وقود. تحمل سو شرطة 25 أيضاً خزان وقود إضافي سعة 850 لتراً تحت كل من الجناحين الداخليين، بسعة إجمالية لخزان الوقود تبلغ 5600 لتر. ويبلغ وزن جسم الطائرة سو شرطة 25 الفارغ 9800 كيلو جراماً، ووزن الإقلاع الأقصى 19300 كيلو جراماً، ومدى يصل إلى 100 كيلو متراً. في الوقت نفسه، فإن النظام الإلكتروني للطائرة الهجومية سو شرطة 25 بسيط للغاية، وقد تم تجهيز الزجاج الأمامي للأنف بجهاز تحديد المدى بالليزر وجهاز تحديد الهدف. ويوجد هوائي نظام تحديد هوية العدو أو الأصدقاء سو شرطة 25 عند الجزء الأمامي من الزجاج الأمامي والجزء السفلي من جناح الذيل. والهوائي في الجزء العلوي من الذيل الرأسي مجهز بنظام إنذار رادار صفارات الإنذار. تم تجهيز الجزء العلوي من الأنف بمعدات فيديو لتصوير آثار الهجوم الأرضي. وتم تجهيز قمرة القيادة بطيار آلي ونظام ملاحة بسيط. ولا تحتوي سو شرطة 25 على نظام رؤية ليلية بالأشعة تحت الحمراء للقتال الليلي، ويتم تقليل قدرتها على الضرب بشكل كبير في الطقس السيء. فقط بالاعتماد على ملاحظة وخبرة الطيار يمكن العثور على الهدف ومهاجمته. تجربة الطيار لها تأثير كبير على دقة الهجوم. من أجل تحسين قدرة الطائرة على مقاومة هجوم النيران الأرضية، تتبنى الطائرة الهجومية سو شرطة 25 هيكل شبه صلبة معدني بالكامل، مع سبيكة تيتانيوم بسمك 24 ملم في الجزء السفلي من قمرة القيادة وحولها. ويتم تشغيل سطح التحكم في الطيران للوحة المضادة للرصاص بواسطة قضبان الدفع والسحب. من حيث التسلح، تحتوي طائرة الهجوم سو شرطة 25 على ما مجموعه 8 نقاط معلقة تحت الجناح. والحد الأقصى لحمل القنبلة هو 4400 كيلو جراما، بما في ذلك الصواريخ غير المنضبطة 57 ملم و80 ملم، و500 كيلو جراما من القنابل الحارقة، والقنابل العنقودية الكيميائية وأنواع أخرى من صواريخ جو أرض، وصواريخ الإعصار المضادة للدبابات. يمكن لاثنين من أبراج الجناح الخارجي حمل صواريخ جوجو. ويوجد في الذيل معدن للتداخل الإلكتروني. بالإضافة إلى ذلك، تحتوي سو -25 على مدفع مزدوج الماسورة 30 ملم على الجانب الأيسر من جسم الطائرة الأمامي مع 250 طلقة من الذخيرة. معدل إطلاق أقصى يبلغ 3000 طلقة في الدقيقة. في مثل هذا المعدل المرتفع لإطلاق النار، لا يتطلب الأمر سوى 6 إطلاقات لإنفاذ جميع الأسلحة والذخيرة التي تحملها. عندما تقوم طائرة هجومية من طراز سو شرطة 25 بمهمة قتالية دعم جوي قريبة، يمكن أن يصل نصف قطر القتال إلى 460 كيلومترا. بشكل عام،
طائرة هجومية من طراز سو شرطة 25 هي طائرة هجومية بسيطة ومتينة وموثوقة وفعالة ومتعددة الأغراض، تتمتع بقوة جيدة وقدرة على البقاء في ساحة المعركة. أثناء حرب أفغانستان، أصيبت الطائرة الهجومية سو شرطة 25 بنيران أرضية إلى ثقب رصاصة الجسم كله. لا تزال قادرة على العودة إلى الأرض بأمان. طالما تم استخدام البندقية عالية إطلاق النار، يمكن أن تصيب أجزاء مهمة من الطائرة الهجومية سو شرطة 25 مثل المحرك أو نظام التحكم في الطيران. لكن البندقية عالية إطلاق النار لم تسبب أضرار مباشرة لأجزاء مهمة من الطائرة الهجومية. من أجل مقاومة تهديد صواريخ أرض جو المحمولة من قبل حرب العصابات الأفغانية. والطائرات الهجومية سو شرطة 25 في كل مرة تهاجم فيها، فقد تم تجهيزها بقنابل تشويش بالأشعة تحت الحمراء، مما يسهل على الطائرات الهجومية سو شرطة 25 أداء مهام الدعم في ساحة المعركة. بالإضافة إلى حرب أفغانستان، شاركت سو شرطة 25 أيضاً في العديد من الحروب، مثل الحرب الإيرانية العراقية وحرب الخليج الفارسي. وفي الحرب الإيرانية العراقية، أدخل العراق طائرات هجومية من طراز سو شرطة 25 من الاتحاد السوفيتي، ووضعها في الحرب العراقية الإيرانية. بالإضافة إلى سو شرطة 25 هناك أيضاً سلسلة من الطائرات المقاتلة مثل سو 22 وسو 24. هذه هي فترة الانتصار الكامل للقوات الجوية العراقية. بالمقارنة مع إيران في نفس الفترة، هي تمتلك فقط من طراز F4 و F14 وغيرها من الطائرات. فالقوات الجوية العراقية تسيء ببساطة إلى القوات الجوية الإيرانية. وفي الوقت نفسه، لأن الولايات المتحدة وإيران قطعتا العلاقات الدبلوماسية، مما أدى إلى انقطاع الإمدادات الجديدة من المقاتلات الإيرانية الأمريكية الصنع، وكان الطيارون أقل تدريباً من الطيارين العراقيين. لذلك، في هذه الحرب، كان العراق في حالة قمع لإيران. لكن أوجه القصور في سو شرطة 25 واضحة أيضاً. أوجه القصور في سو شرطة 25 هي أنه كمقاتل دعم، فإن وظيفتها واحدة للغاية، على الرغم من أنها الأداء من الدرجة الأولى. في الحرب الحديثة التي يهيمن عليها مقاتلات متعددة الأغراض، لا يمكنه أداء مهمة قتالية متعددة الأغراض، ولا يمكنه الهروب من مصير القضاء عليه في النهاية. مثل الخصم إيه شرطة 10، تواجه سو شرطة 25 أيضاً مشكلة التطوير الصعب لنماذج المتابعة، على الرغم من أنه لا يزال لديها مكان في الطائرات الرئيسية. ولكن كيف حالها في المستقبل؟ حسناً، هذا كل شيء لفيديو اليوم. إذا كنت تريد معرفة المزيد، فلا تنسى أن تتابع. دعمكم هو دافعي.